الوغ كيف قلت لكم ولا من الاحسن ما خصكمش تفاليدي وما ديروش جو ديك لا غوبو سويفر باش تبقى عندكم لو شوا انكم تقدروا تموديفو في نابورت كال مومون. اللي مهم هو هاد اف ار ا هذا اللي هنا حيت بيه كتشدو لو رونديفو في تي ال اس. الوغ نفترضوا دابا انكم عمرتوا يعني لي زانفورماسيون ديالكم اون جينيرال و سيبوزون انكم صافي يعني كاع لي زانفورماسيون اللي درتوهم انهم سي دي زانفورماسيون صحاح. الوغ في هاد ليطاب هادي يعني منين يكونوا عندكم لي زانفورماسيون صحاح كلشي هو هداك وصاوبتوا الفورمولير ديالكم، ديك الساعه كديروا جو ديكلاغو بورسويفر. دونك هنا كيقول لكم افيفو فيريفيي بور شاكين دو فو دوموند لي زانفورماسيون واش زعما ils sont conformes ou pas. دونك كديروا وي. انا بطبيعه الحال كما قلت لكم تتاكدوا بلي كلشي هو هذاك وبلا راه عند لي زانفورماسيون صحاح، حيت موراها ما عندكمش الحق ترجعوا تموديفيو يعني صافي كيهزكم الماء. الوغ كتخرجوا في هاد ليطاب هادي ديال جوستيفيكاتيف ياكو. و فوالا دونك هنا لي بيز جوستيفيكاتيف اللي كيطلبوا لكم نورمالمون كيقول لك زعما لو جور دو فوتر رونديفو شنو خصك تعطي. خاصك تعطي فوتر باسبور او تو دوكيمون دو فواياج يعني الباسبور ديالكم، كوبي دو لا باج ديدونتيتي دو سو دوكيمون يعني كوبي ديال الباسبور، وإلا عندكم دي فيزا اوبتوني. ولي فيزا اوبتوني نصيحة إلا عندكم دي فيزا اور اسباس شنغن سي با لا بين دو لي ميتر. حيتاش العام اللي فات انا كنت حضرت الفوروم ديال كومبوس فرانس ديال الكونسولا دو غابا، و جو سي با واش زعما سي لو ميم كا بور لي زوطخ كونسولا. ما بعدا بالنسبه للكونسولا ديال غابا كانت لا كونسول قالت لينا بالحرف بحال هكا، قالت لينا الا عندكم دي فيزا اور اسباس شنغن سي با لا بين دو لي ميتر. هما كيهموهم غير لي فيزا الا عمرك شدي شي فيزا في ليسباس شنغن، ديك الساعه tu peux la joindre في الدوسي. كتعطيو لي زوريجينو ديال لي دوكيومون بلوس لي كوبي ديالهم. وإلا كانت لا لونغ اور فرونسي ولا اونغلي خصكم ديروا لهم تراديكسيون، حيت هما كيقبلوا لي لونغ كي سون اكسبتي سي لونغلي و لو فرونسي ابار خصك التراديكسيون كتدوم عند ان تراديكتور. فوالا دونك هنا كتهبطوا لتحت هنا سي هذيك 50 اورو. هذه سي بالنسبه للناس العاديين يعني بالنسبه لي فيزا توريست كيخلصوا 532. دابا نتوما فيزا ايتوديون ما كتخلصوش هاد 532 كتكون قل. ما كتكونش 50 اورو. ما عقلتش شحال كنت خلصت انا العام اللي فات مي فيزا ايتوديون كتكون قل حتى لو مونطون اللي دايرين هنا سي بوغ سميتو بوغ لي توريست يعني عادي ماشي ايتوديون. فوالا دونك ما ديوش على هاد لو مونطون اللي هنا. انا ما بقيتش عاقل الصراحه شحال بالضبط لو مونطون بالنسبه للناس اللي كيدوزو باغ كومبوس فرونس كاين عندهم ان مونطون كيخلصوه. فوالا وهادو سي لي بياس دو موند اللي خصكم تجمعوا نهار الفيزا. دونك هما هادو لي بريروكي. خصكم ان فورمولير دو دوموند هو هذا اللي كنعمرو فيه اللي عمرناه، بياس ديدونتيتي لو ريسيبيسي راه غادي يخرج لنا في الاخر مع الفورمولير. Si vous n'êtes pas ressortissant, preuve de résidence légale dans ce pays. Donc الا ما كنتيش مغربي مثلا الناس اللي عايشين في المغرب ولكن ماشي لوغ بيي دوريجين دونك خصهم يعطيو شي تخت سيجور. هنايا دوكيمون دو فواياج ان لو باسبور سيكون فيه كتر من 10 سنين وفيه جوج ديال لي باج فيرج. و فوالا يكون لا دوغي ديالو تكون كتر من 3 موا. فوالا مينيموم او ايكال 3 موا يعني مينيموم 3 موا للفوق. فوالا ابري لوبجي دو سيجور دونك خصك تعطي لاتيستاسيون دو بري انسكريبسيون جينيري باغ كومبوس فرونس كتعطيها. و تقدر تعطي معاها حتى لانسكريبسيون ديال ليطابليسمون يونيفرسيتير وتعطي معاها لو جوستيفيكاتيف دو بايمون يعني الا كانت عندكم اون ايكول بريفي كتعطيو لو جوستيفيكاتيف دو بايمون دي فري دونسينيومون الا كنتو دايرين ايكول بريفي. اولا تقدروا ديروا ايكول بوبليك وتقدروا تخلصوا لي فري يعني ديروا لانسكريبسيون تخلصوا داكشي من المغرب من لو ماروك ولا من فوتر بيي دوريجين. دونك كتعطيو هاد لا جوستيفيكاتيف دو بايمون وكتعطيو لي ديبلوم ديالكم كاملين يعني كاع سميتو كاع داكشي اللي سكانيتو في كومبوس فرونس كتحطوه هنايا
لي ديبلوم وداكشي كلشي. ابخي au niveau hébergement كيكون عندكم سوا كي قلت لكم سوا لوتيل سوا اتيستاسيون ديبرجمون سوا الا كان سوا hébergement الا كان شي واحد غادي اكييكم سوا الكروس ولا ريزيدونس سوا اوتيل. دونك هنا دايرين لكم خص طالبين لكم hébergement pour les 3 derniers les 3 premiers mois. هادي ما كيديوش عليها حيت ما غيمكنش نتايا تكري مثلا ان اوتيل و تكري فيه 3 موا. دونك لوتيل بالنصيحه بالنسبه للناس اللي غيديروا اوتيل خصكم ديروا اون دوغي ديال 10 جور 10 جور حتى 15 جور ماكسيموم من لا دوغي ايديال. باقي عاقل اللي كانت قالت لنا العام اللي فات لا كونسول ديال غابه. سي لو ميم كا بور لي زوتر كونسولا. لا دوغي ايديال بالنسبه لهم هما سي اونتر 10 et 15 جور في لوتيل و لو مونطور سيكون ريزونابل. دونك كتعطيو لاتيستاسيون ديال لوتيل بلوس اون ليتر اكسبليكاتيف هادي ضروريه. ليتر اكسبليكاتيف كوم كوا غادي تمشيو لا فرانس و فوز الي شيرشي ان لوجمون اولا مثلا فوالا كتقول لهم بلي راه جا ايدونتيفيي تمايا دي زابارتمون ولا دي ستوديو سور لو بون كوان وهذا و جو في لي فيزيتي. دونك ليتر اكسبليكاتيف ضروريه. دونك سوا كتعطيو ريزيرفاسيون دوتيل soit attestation de l'établissement ou de l'institution d'accueil. Donc هنا par exemple le CROUS مثلا الا عندكم لاتيستاسيون ديال لو كروس وعندكم الورق ديال لو كروس بلي عطاكم اون شومبر كتديروها معاها ليتر اكسبليكاتيف ضروريه. ليتر اكسبليكاتيف كتمشي مع كاع معاهم كاملين سوا درتي اوتيل سوا درتي اتيستاسيون ديتابليسمون سوا اتيستاسيون سور لونور ديبرجمون. يعني هادي الا كان اون بيرسون غيدير لك ليبرجمون خصو يعطيك معاها جوستيفيكاتيف دو دوميسيل. شنو هو جوستيفيكاتيف دو دوميسيل؟ يعطيك معاها هادي نورمالمون اتيستاسيون ديبرجمون كتكون في لا ميري وكيصيفط لك معاها الكوبي ديدونتيتي ديالو تيتر سيجور ديالو مثلا ولا الكارت ناسيونال الا كان ان فرونسي وكيعطيك معاها الورقه ديال الموظف يعني سوا اس اف ار سوا الورقه ديال الاو دي اف. المهم شي ورقه ديال الموظف ولا الكرا مثلا الكيتونس دو بايمون. المهم شي حاجه باللي راه جوستيفيكاتيف دو دوميسيل. وهذه كما قلت لكم ديال لو كروس الا كان عندكم لو كروس ولا ريزيدونس بريفي ولا كديروها. سينون ريزيرفاسيون دوتيل ديال كما قلت لكم اونتر 10 et 15 جور سي لا دوغي ايديال. بالنسبه لي ريسورس دونك لي ريسورس لو مينيموم اكزيجي سي 615 اورو بار موا. وكاينين الناس اللي عندهم هيبرجمون غراتوي يعني كيكونوا كيلقاو مثلا فوالا كيكون شي واحد هنا كيدير لهم ان هيبرجمون كيعطيوهم مثلا دار ولا شي حاجه غراتويتمون. يعني ما عرفتش بالضبط انا ما عنديش بزاف ديال زانفورماسيون على الهيبرجمون غراتوي مي يعني بالنسبه للناس اللي عندهم هاد لو جون هيبرجمون كيكون عندهم لو مونطون دو بلوكاج ناقص كيكونوا كيبلوكيو غير 300 800 308 اورو بار موا يعني ليكيفالون ديال 308 اورو بار موا يعني النص ديال 615 تقريبا كيبلوكيوه. كيكون عندهم البلوكاج الا كان البلوكاج 8 المليون هما كيبلوكيو غير 4 المليون ولا 5 المليون الا كان عندك ليبرجمون غراتوي. الا كانت عندك اون اترساسيون دو بورس مثلا جو سي با اون بورس ديال الدكتوراه ولا شي حاجه بحال هكا نامبورط تقدر تكون عندك اون بورس ما عرفتش ما تقدر تكون كدير ديك لاترساسيون دو بورس. لاترساسيون دو بريزون شارج دي بارون كتمشي كتصاوبها باللي راه لو غارون ديالك لو بير ولا لا مير ولا لو غارون il te prend en charge وكتليغاليزا في المقاطعه. après les 3 derniers bulletins de salaire les relevés bancaires ديالو l'attestation de travail هذه الورقه ديال لا بنك ordre de virement bancaire virement l'ordre de virement bancaire donc الورقه ديال لو بلوكاج ديال لا بنك. و فوالا الا كان ان ريبوندون اون فرانس كيعطيك لاتيستاسيون بريسيزون لو مونطون مونسيوال غير اتيستاسيون كيصاوبها هو بيديه. هذه كتعني انه الا كان عندك ان غارون اون فرانس حيت نورمالمون الا كان عندك ان غارون اون فرانس ما كتبلوكيش. بون لي زوتر كونسولا بحال فاس كتبلوكي مي الرباط ولا زوتر كونسولا اون جينيرال الا كان عندك ان غارون اون فرانس ما كتبلوكيش. دونك او ليو دو بلوكاج كتعطي لاتيستاسيون كيعطيك اون اتيستاسيون فيها لو مونطون مونسيوال وكيعطيك لو ديرني افي دامبوزيسيون يعني ليير ولا لياس ولا شنو كيخلص ولي بولتان دو سالير ديالو يكون كتخلص مزيان والكوبي ديدونتيتي ديالو ولا التيتر دو سيجور مثلا. فوالا دونك نتمنى تكونوا فهمتوا و جو فو سويت اون بون كوراج وشكرا بزاف حيت تبعتوا معنا.